هاي بنات، حلقة جديدة من مكياج وبنات. لا تنسون تشتركون بالقناة ميبلين نيويورك ميدل إيست، تضغطون الزر اللي تحت. ولازم لازم لازم تعرفون من ضيفتي اليوم. أنا يعني كنت ناطرة إني أصور وياها، أحس شي من أول ما شفتها حسيت إنه راح أحبها، صدق حبيتها. أدري في بنات واجد كانوا ناطرين إن نطلع إحنا اثنين مع بعض، وأنا نولي دلاليد. هاي نتقطع من الحماس. حياتي. تحدي. أول شيء، عندك فكرة عن تحدي اليوم؟ لا شوفوا بنات، صراحة تحدي اليوم ما نومني، ومع إني كنت حيل تعبانة. وخلي أقولك شلون تدربت على التحدي. ما تدربت يعني. تدربتي؟ لا لا صدق والله العظيم ما تدربت. تحدي اليوم هو إنه راح نحط ايلاينر بإيدنا اليسار. اوكي. لا، أهم بعد راح نستخدم مجموعة جيجي حديد الاكسكلوسيف من ميبلين. أول شيء جربتيها؟ جربتها، شو رايك فيها؟ عجيبة وايد حبيتها. عشان كذي لازم تشوفون بعد شوي شو راح نستخدمها. رينج الالوان وايد حلو وايد حلو وناعم وحق استخدام يوم، وايد صدق، حبيتها. واللمعات اللي فيها ولا غلطان. الله يستر. انا عن نفسي اقرا اذكاري قبل لا احط الايلاينر بايدي اليمين. شلون بايدي اليسار؟ سلام. وسؤال الحلقه راح نقول لكم شنو التبس اللي تقدرون تسوونها عشان تصلحون فيها الايلاينر. فعندك تبس؟ عندي وايد تبس، لان حتى باليمين تصير مطبات، فلازم نصلحها. بالضبط. اي يلا. طبعا ملاحظين فسخت الجاكيت، احس يعني شي راح اشتغل. الله يستر من تحدي اليوم. بس قبل لا نبلش التحدي، اكثر شيء حبيته بالمجموعه ان حاطين ويست كوست وايست كوست، وهم يمثلون الورم تونز والكول تونز، فاحس يعني شي تلبي رغبه بنات واجد. صح. شنو التونز اللي تطيح على وجههم؟ وانت اخترتي الورم. اي طبعا، لان ما ادري احب لوني اكثر مع الورم. صح. اوريدي والله المنتجات شي قاعد تطير اصلا، حتى في اشياء يمكن ما تلقونها، فلحقوا زين؟ عليها. فصدق لازم تلحقون. وراح استعرض معاكم الحين المجموعه كامله شنو اكثر شيء عجبني. اول شيء راح ابلش بهذا اللون حلاته، راح احطه على خط الرمش. وانت شو راح تسوين؟ بحط على الكريس. يعني الالوان حلوه إيه. ومقبوله ويوميه، وممكن انك انت تثقلينها حق بالليل. يعني اللي بتقوله دلال، شوفوا انا الحين اقرا افكارك. يلا. انه يصلح حق الصبح، حق بالليل، صح. حق سهرات. والله افهمها. اي والله نحب الميك اب انا وياك. جنن. ما ادري، احس مو بني. اشوفها. شوفي، تحسين بني عنابي غامق. اي عنابي غامق. عاد تدرون ان هذه الالوان هي اللي تعطي جاذبيه حق العين. والحين صار وقت التحدي. الله يستر. راح نحط الحين الايلاينر بايدنا اليسار اللي هي عكس اللي نستخدمها. السر يعني التب الاولى انه هو لازم تبلشون بشكل ضعيف وتبنون عليه. صح. او تسوون نفس كذي خطوط صغيره ورا بعض، يعني نفس توصلونها ببعض. انا اسوي كذي. وايد صعب رسم الايلاينر بعين الثانيه. يما ياي لا. الحين العين الثانيه يعني صدق ما يعرف شلون امسك، اللي ودي اسوي شيء. وايد اصعب العين الثانيه. ما شاء الله على دلال صراحه. يلا نعدل. يلا خلينا نعدل. عندي لكم 2 تيبس اذا تبون تعدلونه. انكم تروحون على ابعد نقطه وتكملون عليها نفس ما راح اوريكم الحين. وطبعا لازم نعبي الفراغ. او عندي لكم تريك ثاني اللي هو انكم تاخذون فرشه وتسوون دمج حق الايلاينر، بالتالي يطلع لكم سموكي. بس بنات انا ما حبيت اني اسوي سموكي لانه اوريدي انا بحط حمرة. وانتي دلال شنو نصايحك عشان نعدل الايلاينر؟ نصيحتي انكم تاخذون قطنه، واذا شفتوا اي شيء طالع، نفس انا هني عندي شيء طالع، اخذه وانظفه بكذي. والتب الثانيه اذا حسيتوا انها ما راحت، تقدرون تاخذون شويه شادو وتغطونها.
والحين عقب ما صلحنا الايلاينر، حيل حبيت ايلاينر. انتي ناعم. اي صدق مسويتها على اللوك انت. اي ثقلته. اي عجيب. المهم الحين راح نستخدم الماسكا لاش سنسيشنال، واللي حبيته فيها انه صدق تلقط لكم كل رمش، وتحسون شي لما تحطونها تفتح لكم العين وتطول. ما راح استخدم لكم مجموعة جيجي حديد لان تدرونها سولد اوت. اكثر مسكرة احبها اللي هي بيج شوت، تينن تكثف الرموش بشكل عجيب. وبكذي خلصنا العيون. الحين صار دور الحمرة عشان نختم اللوك. يما لونها. الحين راح استخدم هذا المحدد من كوليكشن جيجي حديد، اللون اسمه تورا. حبيت الفورمولا مالت المحدد لانه وايد ناعمه على الشفايف وكذي غنيه، فما تحسون انها تنشف الشفايف. وانا احب احط المحدد اول عشان اكبر شفايفي اول، بعدين احط الحمره. الحين راح احط هذه الحمره من الكوليكشن، لونها بيج يعقد نود. الحلو فيها انها كريميه بس بنفس الوقت مات، يعني ما تنشف الشفايف. شوفوا لونها شلون يعقد. وبكذي خلصنا اللوك. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من النصايح. واشوى الحمد لله عدى التشالنج على خير، واشوى اني اصلا فسخت الجاكيت عشان شي اقدر اشتغل، لان كان الوضع الحمد لله والشكر. ودلال حابه اشكرك انك كنتي ويانا. ثانك يو، مشكوره وايد جين انك استضفتيني، وثانك يو ميبيلين. وايد حبيت التشالنج، وايد استانست اني انا موجوده هنا. ان شاء الله تكونون استفدتوا. اذا ما اشتركتوا بالقناه اشتركوا الحين، وبعد لازم تجاوبون على سؤال الحلقه اللي هو شنو النصايح او التبس اللي تحتاجون تسوونها عشان تصلحون ايلاينركم. وين دلال يحطون الاجابه؟ لا تنسون تحطون الاجابه تحت في الكومنت. ثانك يو بنات فور واتشنج. نشوفكم ان شاء الله بالحلقات الجايه.